السلام عليكم خاوتي، جانا خونا هذا منا عنده زوج بنات معاقين، فردوس وابتهال، اما ما يوقفوش، عندهم مرض تاع العضلية هذا كيسميوه ضمور عضلي. ها ما تشوفوا فيهم. ان شاء الله خويا سعيد. شوف ما يوقفوش مساكن، حالتهم والله ربي اللي يعلم بها. تسمى اللي قادر يعاونهم اجركم على ربي سبحانه، طلبوا لهم ثاني واحد الكراسة. كي بعضهم في زوج خاصهم BiPAP d'enfant، BiPAP هادو يدير ب 120 الواد، هادي خاصها واحد وهادي خاصها واحد باه ما تنشفش الريه تاعهم، وخاصهم كرسي BiPAP يتباع عند بولبعير في ال Quatre Chemins، يدير ب 120 مليون الواحد، زوجة 240. اللي يحب اخويا يروح عند بولبعير يشري لهم، امورهم غاليين الحوايج تاعهم، اللي يحب يروح عند بولبعير يشري لهم. ما قدرش على ولادو من الاخر، زوج معاقين في وجهه، وهو كما تشوفوا فيه ما لا شيء يخدم، لا شيء يخدم ويشري 3 ملايين. والله قد ما عندك يحتاجوا. صح، يحتاجوا المعاونات. تغلب الصيد خاوتي، عاونوا خوكم في الله وخلاص. اعطيهم رقم الهاتف تاعك. 07 70 38 63 62. سيدي هضري معاهم. والله غير راني نسوفري وكيضربوا في الليل، يتعبوا عليا بزاف بزاف، ما نقدرش. والولاد ما فيهم يتنمروا عليا، تما تغيرني روحي بزاف. اللي حاب يعاوني يعاوني ويرحم والديه. ان شاء الله ربي يعطيكم الصبر بنتي، ان شاء الله و courage برك اخويا مأجور عليك. ثاني. شوفوا هذه ثاني، شي قدمي لي لهنا. يا خويا لاباس؟ الله يبارك الله يبارك، قاعدين كي القمر جات يعني في كلام، ان شاء الله يا رب يوقفوا ان شاء الله ويرتاحوا. رقم الهاتف تاعي اللي تاكل 05 52 50 12 73. partage والدعاء دلوا على الخير.